من وإحنا صغار بنتعلم بالمدارس عن الجنة والنار. الجنة هي المكان اللي بنروح عليه إذا كنا شاطرين وسمعنا كلام الله، والنار هو المكان اللي رح ننحرق فيه للأبد إذا سوينا شغلات مش كويسة. تخيل إنك طفل عمره 8 سنين وبيجي الأستاذ بحكي لك إنه في مكان اسمه جهنم كله نار، ورح تروح تتعذب فيه إذا ما سويت مثل ما منعلمك بحصة الدين. الإشي طبعا رح يولد بنفسيتك رعب كبير، ورح يضله معك لحد ما تكبر. فبهاي الطريقة من وإحنا صغار بتتعزز بدماغنا عقلية الثواب والعقاب عبر أسلوب الترغيب والترهيب، جنة ونار. وبصير هذا هو الدافع الأساسي اللي بيسير الشخص بأفعاله، فبتجنب إنه يسوي شغلات مؤذية مش لأنها غلط بس لأنها حرام، وخايف يروح على النار إذا بسويها. وبنفس الطريقة لما يسوي شغلات منيحة بتكون بكتير من الأحيان جاي من الطمع بخيرات الجنة، ومش لأنه مقتنع فيها إنها صح. هاي العقلية ما بتولد غير عقيدة زائفة والتظاهر بالإيمان كردة فعل على الخوف، ومستحيل تحت هاي الظروف إنه ينمو عند البني آدم إيمان صادق ونابع من قلبه. الحقيقة هي إنه أسلوب الترغيب والترهيب هو طريقة كتير بدائية لتربية البشر. هو بالواقع بخاطب غرائزنا الحيوانية، مثل الحمار لما بدك إياه إنه يمشي يا بتضربه أو بتحط قدامه شوية عشب. بس بنفس الوقت هذا الأسلوب لا شك إنه كان ضروري عبر تاريخ البشرية، وإلا ما قدرناش إنه نبني كل هالحضارات. بدون مفهوم الثواب والعقاب كان ما زبط إنه نأسس نظام فعال بالمجتمعات. فلما نزل القرآن على الجزيرة العربية على الأغلب كان في حاجة لاستخدام أسلوب الترغيب والترهيب لمخاطبة الناس. بس الزمن اتغير والإنسان اتغير، فمش إشي عقلاني إنه إحنا بالزمن الحاضر إنه نلجأ لنفس أسلوب الترغيب والترهيب لمخاطبة الناس، وخاصة مش مع الأطفال. إنك تعلم طفل إنه يخاف من الله ومن عذاب الآخرة هذه جريمة بحق الطفل، وجريمة بحق الإيمان الحقيقي اللي ممكن إنه ينمو بداخله. يعني بتذكر شخصيا لما أنا كنت صغير كانت بالليل تجيني كوابيس من وراء اللي كنت أسمعه بحصص الدين. بدل ما نخوف أطفالنا ليش ما نعلمهم عن محبة الله إلهم، قديش هو بحبهم وقديش بيساعدهم عشان باستمرار يكونوا مبسوطين بحياتهم. هذا رح يخلق نفسية مطمئنة أكتر عند الطفل بدون كل هالخوف والرعب، وبرضه هذا الاشي راح يكون تعبير صادق أكتر لصفات الله اللي منهم الرؤوف واللطيف والرحيم.